السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم معايا مرة أخرى في لابورس بالديتاي، لاشين اللي كنعطيكم فيها كاع لي ديتاي على لابورس دو كازابلانكا والتجربة ديالي الخاصة كما هي. اليوم غادي ندويو على بزاف ديال لي سوجي منهم اس جي تي ام ان شاء الله. غادي نشوفوا لي دو سيناريو اللي نقدروا نشوفوهم نهار الاثنين في نفس الوقت. كيف ما كتشوفوا باللي الماضي قبل ما تسالي لا سيونس ديال الجمعة، كيف ما قلت لكم الجمعة الأسود، بلاك فرايداي. يعني كانوا بزاف ديال الأسهم اللي طاحوا. كيف ما غادي تشوفوا هنا الخريطة الحرارية، راه كاينين بزاف ديال الشركات في الناقص وحمرين. يعني غادي نشوفوا لي زوبورتونيتي اللي كاينين بالنسبة للبورتفوي ديالي، فين غادي نقدر نزيد انا شخصيا، يعني التجربة ديالي الخاصة. فين غادي نقدر ندير التعزيز، يعني الدولار كوست افريج، وفين هما شركات اللي فيهم انتري مزيانة. وفي نفس الوقت غادي نجاوب غير على بعض شنو سميتو لي كومونتير اللي كانوا شويه نيجاتيف في الفيديو الاخر، على حساب زعما اس جي تي ام، علاش بعت اس جي تي ام، علاش ما تسنيتش وشحال من حاجه. اول حاجه، جو بونس انا الوحيد اللي قبل ما نبيع اس جي تي ام درت لكم فيديو علاش غادي نبيع اس جي تي ام يعني قبل. على عكس يعني صناع المحتوى الاخرين اللي يبقاو كيقول لكم غير كنظن ما كنظنش، او مثلا فلوسي، راكم عارفين زهير جا حتى الفيديو ديال الجمعه عاد قال لهم باللي راه بعت، وقلت الباتريون باللي راه غادي نبيع. فهمتي يعني. وهو خصوصا كيبقى يقول لون تيرم ما كنبيعش الاسهم ديالي، ما كرهتش انا تكون البورصه فيها غير الشراء، ما غاديش نبيع. مي في الاخر باع و شنو سميتو قال باللي قلتها على الباتريون، حاجه اللي كتوريكم انه زعما الا بغيتي المعلومه راه خاصك تخلص عليها. على العكس انايا، الا شفتو في الفيديو اللي قبل، يعني نهار الخميس كنت دويت لكم الرأي ديالي الخاص كيف العادة كنبارطاجي معكم انا تجربتي الخاصة وما كنخبي عليكم والو. قلت لكم علاش في اس جي تي ام غادي نقدر نحيد بزاف من الاسهم اللي عندي في 988 كيف ما غادي تسمعوا هنايا 40. اما اس جي تي ام لو وصلت ل 988 درهم غادي تولي 54، يعني ان الثمن ديال السهم غادي يولي غلا بزاف من الارباح اللي بالمقارنه بالارباح اللي كدير الشركه. يعني سور ايفالوي ولا اوفر فاليود، ولا اكثر من القيمه ديالها بالعربيه يعني بالدارجه. يعني عاطين السهم اكثر من القيمه ديالو، يعني كندخلوا القيمه المستقبليه في القيمه الحاليه. نتمنى انني كنشرح بواحد الطريقه اللي مزيانه. وهنايا قلت لكم علاش، يعني ليدي ديالي انا، يعني الراي ديالي الشخصي علاش في 988 غادي تكون فرصة زوينة للبيع. حيتاش كيف ما قلت لكم فالور ديال الأرباح المستقبلية، يعني كاع دوك المشاريع اللي غادي داروا في 2026 27 كلهم برايسد ان كيف ما كنقولوا، يعني كل شيء داخل في الثمن ديال السهم الحالي. يعني ما كايناش واحد لا غيزون علاش نبقاو مخلين داك السهم وهو يعني اللون تيرم هو ديجا وصل اللون تيرم في جوج ديال السيمانات. فهمتوني يعني داك السهم اللي غنصبروا عليه باش انه يكبر ويدير داك النمو ديالو مع الارباح ديال الشركه وكذا، يعني ديجا اوفر فاليود، وديجا فيه يعني داخل في البري ديالو الارباح المستقبليه. هذه دو ان. وفي نفس الوقت هنايا فين قلت لكم باللي راه غادي نبيع على 988. الحاجة اللي كتبان ليا أن مزيان، فهمتي أنا بيرسونيلمون رأيي الشخصي، وأنا كيفاش كنشوف هادشي على حسب التجربة ديالي في اليو اس ماركت، يعني في المارشي الأمريكي. كيبان ليا باللي غنحاول نبيع واحد شوية من الأسهم ديالي حتى من بعد، وغنعاود ندخل في ثمن مزيان اللي غيكون حيتاش حنا كنبغيو نشريو شركة بواحد الثمن اللي مناسب. و وإلا كانوا ديجا غادي يعطيونا الأرباح المستقبلية ديجا مدخلينهم لينا في البري أكتويل، علاش لا ما نبيعوش وناخدو شوية الأرباح هادي. يعني كيف ما قلت لكم كنبارطاجي معاكم كلشي، على عكس صناع المحتوى الآخرين اللي مثلا غيبقى يقول لك كنظن ما كنظنش، وما كيقولكش شنو هو غادي يدير بيرسونيلمون.
وما كيوريش أصلًا لو بورتفوي ديالو. أنا راه كنشارك معاكم كاع التجارب باش نعطيكم التجربة الحية. إلا فهمتي اتفقتوا مع لو بوين دو في ديالي راه تقدروا ديروه بحالو، إلا ما اتفقتوش معاه راه ما غاديش ديروا بحالو. يعني ما كنعطيكمش نصائح استثمارية. هادشي اللي كاين غير باش نسد هاد بين قوسين هادي. يعني بالعكس راه كاينين صُناع محتوى آخرين راه كيبقاو يدويو في الفيديو واحد 20 دقيقة. كنظن ما كنظنش، كنظن ما كنظنش في الآخر كيقول لك جي للجروب واتساب خلّص قدا وقدا. أنا بالعكس راه كنحاول نجاوب الماكسيموم أصلًا في إنستغرام فابور، واخا اليامات صراحة راه الناس عارفين راه كنت مريض، ما قدرتش نجاوب بزاف ديال لي ميساج، مي كنحاول دابا نرجع شوية بشوية نجاوب على داك الشي اللي قديت. هادشي اللي كاين. ندخلو دابا للمعقول. كيف ما غادي تشوفوا البورتفوي راه خدينا كيف ما غادي تشوفوا لي بروفي رياليزي راه 12824. اللي باقيين دابا هي 2817، وتقريبا كانت 4000 قبل ما يسد المارشي. مي في ديك نص ساعة الأخرانية كيف ما قلت لكم بزاف ديال الأسهم طاحوا، بزاف ديال الأسهم طاحوا بواحد الطريقة اللي كبيرة بزاف شوتاو. يعني غادي ندويو عليهم كاملين وغادي نشوفوا فين كاينة الهوتة. مي برومييرمون غادي نحاولوا ندويو على SGTM. SGTM دابا بزاف ديال الناس كيسولوا واش نبيع نهار اثنين بالنسبه للناس اللي ما باعوش، واش صافي نصبر. الصراحه هذا كيبقى الشوا ديالك. مي كيبان ليا باللي البانيك مازال كاينه، حيت شحال من واحد يعني في الهبوط طرا من بعد جوج. يعني الناس ما قدراتش تمشي للابناك. ديجا السيستم اصلا مبوغي. اصلا وفا بورس كانت واحد الوقيته بدات كتلاقي، يعني ما كتقدرش تقليها. بغيت ندير لكم فيديو ما قدرتش نديرو في الوقت. يعني كانوا بزاف ديال المشاكل نهار الجمعة مع ديك الجوج. يعني بزاف ديال الناس ما قدروش أصلًا يدوزوا لي زوردر ديالهم، ودابا بان ليهم باللي الأرباح ديالهم مشات منها 10%. يعني غادي يبغيو أنهم يبيعوا شنو سميتو نهار التنين. يعني غتكون واحد البانيك مازال نهار التنين. هادشي على حسب التوقعات ديالي. كاين اللي كيقول لك لا تقدر مثلًا دابا راه وصلت SGTM ل800 غيجيو دي زانفستيسور غادي يشريو السهم. جو بونس فرضية، حيت ديما كيكون السوق لو مارشي راه فيه فرضيات. يعني وكنشوفوا شنو هي الفرضية اللي تقدر تطرا أكتر من الآخرى. يعني كنشوفوا التوقع اللي realistic، يعني قريب للحقيقة أكتر من الآخر. واللي قريب للحقيقة صراحة بوغ لو مومون هو أنه التنين غادي تكون واحد البانيك، حيتاش كاينين بزاف ديال صغار المستثمرين اللي يلاه داخلين أول مرة وما مولفينش على الناقص في لي بورتفوي ديالهم. يعني مع غيشوفوا هاد الناقصة هادي غادي يحاولوا يبيعوا وما عارفينش علاش غيبيعوا. يعني ما عارفينش واش حيت سور ايفالوي ولا فهمتي. ما عندهمش واحد لا غيزون. عندهم لا غيزون الوحيدة غير حيتاش كيشوفوا السهم كيهبط. هادشي علاش غادي يحاولوا يبيعوا. يعني هذه هي النظرة اللي عندي صراحة على SGTM. يعني إلا قدرنا نخرجوا وفي نفس الوقت يعني هذا رأيي الخاص. كنت أنا باقي ما بعتش نحاول نخرج، ومن بعد إلا قدرت شنو سميتو نشري من بعد باش يكون في داك السهم ديال 700 الثمن ديال 750 وما قل. نقدر نعاود ندخل باش نتبوزيسيونا مزيان لونغ تيرم، ونكون ضمنت شوية من الأرباح في نفس الوقت. بالنسبة للبورتفوي يعني الشركات اللي عندي فين غادي نقدر ندير التعزيز كيف ما غادي تشوفوا. كاينين جوج ديال الشركات اللي طاحوا بواحد الطريقة اللي كبيرة. أولهم هي أراضي كابيتال. يعني عندي أنا في ناقص 11 في المية. إلا جينا نشوفوا أراضي كابيتال راه وصلنا لواحد لي نيفو اللي خياليين. يعني ما قصناش هاد النيفو هذا من وقتاش. ما قصناش من آخر مرة قصناه كانت في مارس 2023. يعني رجعنا عبر الزمن تقريبا 2023. حاجة اللي مزيانة بزاف. يعني واحد الانتري بوينت اللي مزيانة نقدروا نديروا واحد الدخول هنا بالنسبة للناس اللي ما عندهمش أراضي كابيتال. راه بلاصة مزيانة للدخول على حسب الرأي ديالي أنا. يعني ماشي نصيحة. وفي نفس الوقت بالنسبة للناس اللي باغا دير تعزيز بحالي أنا راه غادي ندير التعزيز في أراضي كابيتال نهار اثنين إن شاء الله في هاد الثمن هذا. بالنسبة للشركة التانية اللي غادي نقدر ندير فيها شنو سميتو التعزيز هي لافارج. يعني غادي نحاول ندير فيها التعزيز حيت هاد النيفو هذا كيف ما كتشوفوا شنو سميتو كنا حتى هو قسناه في أكتوبر 2023. وبان ليا كزون
الدولار كوست افريج يعني التعزيز مزيانه بزاف، نقدر نزيد فيها واحد السهم ولا جوج بوركوا با. الا زاد هبط راه غادي نعاودو نزيدو فيه. هادشي علاش كنانفيستيو حنايا على المدى البعيد. يعني كل شهر كنحاول ندخل في الكونت اصلا 5000 درهم كيف ما كنقول لكم. راه مع الاخر الشهر غادي نحاول ندخل واحد 5000 درهم اخرى ونوزعها عاوتاني على حساب البورتفوي فين عندي ناقص. بالنسبه شنو سميتو اك ديتال، بدات كتدخل البايزون كيف ما قلنا. مي انا بالنسبه ليا يعني شي واحد اللي يلاه غيدخل اك ديتال تقدر تكون انتري مزيانه، يعني بالنسبه لشي واحد يلاه باغي انفيستي في اك ديتال. اما الا كانت عندك ديجا اك ديتال وبغيتي دير التعزيز مازال كاينه البانيك، يعني غادي نحاول نصبر حتى لديك 1020 1010 يعني نقدروا نوصلوا ليها. لا كملنا في البانيك يعني تقدر تكون هذه لا زون شحال خصنا نصبروا عليها باش تهبط. يعني واحد 6% اخرى 7% فحال هكاك، ونقدروا نعاودوا نديروا تعزيز في هاد لابوزيسيون هادي. هكا نضمنوا لو بري يعني يكون باش غادي ندخلو يكون مزيان بزاف. ثالث حاجه اللي بالنسبه ليا انايا شنو سميتو عاوتاني مزيانه، بي سي بي صراحه باقا في نيفو عادي. شنو سميتو تي جي سي سي باقا ستابل، يعني ما فيهاش فوليوم، ما فيهاش البيع، ما فيهاش الشراء يعني مزيانه بوغ لو مومون. النقل كاينين بزاف ديال الناس شاريين النقل هنايا قالوا لي واش ندير التعزيز. يقدر يكون نيفو مزيان للتعزيز، ولكن كنشوف انا نيفو احسن هو 46 صراحه. 46 نيفو واعر للتعزيز، لا قدرنا نصبروا حتى نوصلوا ليه. وبالنسبه لهاد الشركات راه كاملين، انا فاش كندوي على شركه راه كاملين كيكونوا عندي. يعني راه غتشوفوا كاع الشركات اللي دويت عليهم النقل، لافارج، اراضي كابيتال، يعني كاملين عندي. وكنحاول ندير فيهم كنجمع فيهم واحد لي بوزيسيون على المدى الطويل، يعني كل مره كيطيحوا شويه كندير فيهم التعزيز باش نبني واحد البورتفوي اللي من هنا 5 سنين 6 سنين. اما شي حاجه بحال اي بي او ولا اس جي تي ام ولا الا الشهره وصلت لواحد النيفو اللي كنتسناها انا توصل ليه من هنا 5 سنين، راه طبعا غادي نبيع. غادي ناخد شويه ديال الارباح ديالي، الا هبطات واحد شويه راه غادي نعاود نطلع. يعني كيبقى داكشي كيف ما كنقول لكم المارشي فيه تغيرات وديما خصك تكون ابديتد. انا ماشي من داك التيب اللي مثلا كيشري وكيخلي. وراه كاع اصلا زهير اللي قال لكم انا من التيب اللي كنشري وكنخلي وباع جي تي ام وما قالش اصلا غادي يبيع يعني باش نكونوا واضحين. هادشي اللي كاين. نتمنى نكون عطيتكم دي زانفورماسيون اللي مزيانين. ما درتش واحد التحليل معمق حيتاش صراحة باينين الشركات اللي بالنسبة لي أنا غادي نعزّز فيهم. حاولت غنشارك معاكم شنو سميتو الرأي ديالي فيهم. وبالنسبة طبعًا شنو سميتو، بالنسبة للأراضي capital اللي دويت عليها راه كتعطي واحد التوزيع الربحية اللي زوين، الشركة اللي مزيانة، الأرباح ديالها مزيانين. بالنسبة مثلًا لافارج حتى هي نفس الحاجة. بلاتي نشوفو كتعطي حتى هي 3.41، يعني إلا قدرنا ناخدو منها عاوتاني راه حتى هي مزيانة. يعني كاع الشركات اللي كندوي عليهم النقل حتى هي راه مزيانة، راه هي أول وحدة في توزيع الأرباح. إلا قدرنا أننا نضمنو فيها واحد البخي هابط باش نضمنو الماكسيموم ديال توزيع الأرباح، راه حتى هي مزيانة بزاف. هادشي اللي كاين. نتمنى غيكون واقيلا فيديو طويل شي شوية، نتمنى نكون ما طولتش عليكم. عوضت لكم الفيديو اللي ما لحقتش نهار السبت، يعني درت 2 فيديوهات في واحد. هادشي اللي كاين. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وبيس.